امبارح كنت بالحج يا أهل اسمعوا، قلبي رح يخبر عن الصاير معه. وصلنا عمكة الكرمة رب البشر، طفنا وسعينا مثل ما الواجب أمر، ومن بعدها قصيت خصل من الشعر تا ثوب إحرام العلي انزعوا. والمسلمين كتار كانوا عالحقيق، من كل أرض توافدوا فج عميق، ومكة الكريمة صارت بأهلها تضيق، كل الحجيج بنفس بقعة تجمعوا. وهونيك بلش موسم استغلالنا، علوا السعر تا عوفونا حالنا، وتشاطروا علينا بسرقة مالنا، ويا ريت كانوا أهل مكة يقنعوا. ولك أجرة التاكسي الشعر منها بشيب، 50 ضعف الدوبلة أمر عجيب، ومش عاجبه يطرق مشي هيدا الغريب، عمره ليرجع ما حدا بيطلعه. وما في حدا بيضحك بوجهك للأسف، بيحكيك مثل الشايف قباله قرف، بعمرك شفت شي وجه بينقط جلف، سافر لعندن يا حبيبي بتقشعوا. بلحظة أسى وقفت وصفنت دقيقتين، وتذكرت يوم زرت سيد الحسين. لا تسألوني عالفرق بين اثنين، لا تسألوني عالفرق بين اثنين، جسمي رجف وعيون قلبي دمعوا. كلكم مشيتوا من النجف عا كربلا، تحتار خيمة مين بدك تدخلها، خدام عالميلين عم تنده هلا، خدام عالميلين عم تنده هلا، كرمال بستجاد لا عنا تعو. هيدا بشدك عالمضاف بإيدتين، هيدا اللي بدلك جسمك على الميلتين، هيدا بقلك كول ع حب الحسين، وما في حدا منهم بميلك مطمعو. وين أهل مكة جلاف الطامعين، يشوفوا ملايين البشر على 40، آكلين وشاربين ونايمين، وغير العبارة الطيبة ما بيسمعوا. سبحان الله الكرمك يا هالشهيد، أعطاك شي عبتوه بك دم الوريد، وبحزن تبكي عليك لا يوم الوعيد، وما بيتركوا ذكراك لولا تقطعوا، وما بيتركوا ذكراك لولا تقطعوا.